عليكم يا جماعة الخير. انت يا وزير التربية، احنا نناشدك ونسألك، صار لهم سنة الاطفال ما مداومين، الجهال كلها ما مداومة، نسوا الاحرف، نسوا الدراسة. يعني ما يصير المعلمات قاعدات بالبيت ويطن على الواتساب 20 درس، آية هي وتفسيرها ومعانيها، واحنا ندرس الجهال. مثلا انا عندي 4 جهال، واحد بصف الرابع وواحد بالخامس وواحد بالثاني. انزين انا شنو ادرس؟ ادرس منو واخلي منو؟ ما يصير وهن قاعدات ببيوتهن على الحاضر بس يدزن والله ويقرون ويحفظون ويدزونهن إنه. ما يصير هيك، ما يصير يا وزير التربية، سوي لنا حل. لو تقعدون المدارس نهائيا، لو تفتحون المدارس كليا، ما يصير. يعني احنا تعبنا، الجهال تعبت، نفسيتنا تعبت، ما يصير هيك كل واحد قاعد ببيته.